كايرو. الله الله الله، 5 مليون جنيه لسريال يحب الفرفوس. يا خبر ابيض، 5 مليون جنيه لسريال، يا سلام. هو بابا جاي اهو مع حمزه. زين زين، والله انك زهرتي. حضرتك لو مش موافق ان انا اسافر مع اصحابي عادي، خلاص انا كنت متاكده ان حضرتك كده كده مش هتوافق. انت ماشيه يا امينه؟ ايوه يا بابا، عطايا عنده شغل. لو زعلك قولي لي. عطايا كويس يا بابا. هبات معاك يا جد. حمزه يبيت معانا لحد ما يذهب. مش هزقب منك ابدا يا حبيبي. ربنا يخليكم لبعض. وقت ما تعوزي تكلميني وبتعالي يا امينه، انا ما رضيش اتكلم عشانك. ما تخافش عليا يا بابا. خدي حمزه على غنيمه. يلا تعالي. أبوكي عنده 5 فنادق، وقرية في شرم الشيخ، وقرية في العين السخنة، وعاوزة تهجري ورا أصحابك. يا بابا مش أنا قلت لحضرتك نعزمهم عندنا في راس السنة؟ حضرتك اللي موافقتش. قلت لك بعدين، أعزم الكلية كلها لو عاوزة، ما عنديش مانع، بس بعد راس السنة. خلاص عادي يا منصور، بطلع ويا أصحابي الغردقة وبرجع على قرية من بتوعك. ايه رأيك؟ قلت ايه والنبي؟ تسافري ومعاك احمد واد كريمة. يا بابا احنا ناس كتير جدا جدا، كل الجامعة، ومعانا حراسة وسكيورتي وامن وكل حاجة تتخيلها. تسافري بناسنا، ما قادرش اسيبك تسافري من غير عزوة. حبيبي يا بابا، انت حبيبي. حبيبي يا بابا، انت حبيبي. منك انت يا صافي. يلا عشان نروح للحصان. مستعجل ليه يا حمزه؟ قدامك العمر الطويل. قلت لك الحصان عايزني. خلي غنيمه تلبسك الاول. طب احلف ان انت هتوديني للحصان. شبهك الخالق الناطق، حماتي كانت دايما تقول لك ده انك اتولدت راجل. بلاش حكايه راس السنه دي. مش عيب تقولي الكلام ده؟ عاوزه جوزك يرجع في كلامه؟ ما انت كمان ما بتسيبش طارق، هو ده اللي مخوفني. خايفه جوزك ياخد بطاره؟ لو الطار باين ما خافش، واول واحده اقف معاك وبندك كمان، لكن دول متكتلين يا ابوي. وكيف تكسر الحجر من غير فاس؟ انا معايا فاس. معاك فاس؟ حمزه اجيب له السكر. اجيب له السكر. اول حاجه تفرد ظهرك، ها؟ تمسك الجنب يدك الاثنين، ايدك الاثنين. بكرة تركب يا ابن عطية المهرة وحدك وتجري وراك نسوان هيبة. يا خوف يا منصور، وانت بترمح تنسى وبت عم غنيمة دغور. اتكل على الله. يلا يلا. لا متخافش. خافش يا حمزة. ضم رجليك، ضم رجليك على بطن الحصان.
زين افرط طولة ها افرط طولة عايز حد فيهم يروح سليم، عايز ابو هيبه يتفضح قدام جاكي وجون ويبقى راس السنه اللي جايه دي بتاعتي انا، مش عايز عمود نور ينور في شرم الشيخ من غير ما اعرف، مش عايز حد يمشي على الشط من غير ما اعرف اسمه من دلوقتي لغايه راس السنه. بس ده لسه 3 ايام، علشان كده لازم تتحرك وتبعت رجالتك من دلوقتي علشان يراقبوا المكان اللي احنا هنسهر فيه. عايز راس السنة تضلم وتفتح علي انا بس، مش حد تاني. اتحرك. ايه حسبي حسبي اماني، طفيه السيجاره هتوجع عليكي. نارك حلوه قوي قوي يا هيبه. بتعملي اعجل يا بت اعجل، انت دي الوقبه جيت نجمه. نجمه ايه بس؟ ولا لمبه جاز قدامك يا كلوب. طب اسمعي، انا عاوزك في حكايه. طب ما ينفعش تقول حلوه وانا كده. عاوزك في اوردر وانا جاهزه. هاتي لي راجل. يا نهارك اسود يا هيبه. دان انا جيت لك يا دان. ايه ما بترديش عليا ليه؟ ولا اتعودتي على نحنحة غنيمه؟ ما بجيتش اشوف، نظري تعبان. سلامة نظرك يا روحي. طب ما تركبي نظارة. أقول لحكم يركب لك نظارة؟ لا لا. ليه؟ مش عايزة تشوفيني ولا مش عايزة تشوفي حكم؟ لحد إمتى هتفضلي تفرقي بين عيالك؟ لحد قبرك يا دانا؟ جوزك بخيل على أمه يا زكية. أنا أجيب لك اللي أنت عاوزاه. ما عاوزاش حاجة، بس تبعد لسانك عني. لسانك طويل قوي يا زكية، تعبان سمه مطلوق. أنا برضك اللي كده يا ولية. وانت ايه؟ ملاك بجناحات؟ انت نسيتي انك انت اللي قفلتي على ابنك وقلتي ما جوزوش الا بنت بنوت؟ طيب اديني جبتله 3 ولاد، الدور والباقي بقى يا حبيبتي على غنيمة. أم البنات ما جابتش غير بنات، عايزة مني إيه بقى تاني؟ تحلي عني بفتكر قبري. قبرك؟ بعد الشر عليكي يا روحي. لا ده احنا عايزينك تخللي. انتي ناسي ابنك بيحبك قد إيه؟ ده روحه فيكي. طب سيبيني أنام، لو عرفت انام اصلا. اصلك لما بتهلي بتهلي ريحة الكبدة في مناخيري. انا مش فاهمة عربية الكبدة عاملة فيكوا ايه؟ مالكم ومالها؟ شايلينها على دماغكوا ليه؟ اسمعي لما اقولك يا ولية، انت لما يعدي عليك ابو هيبة حنني قلبه شوية على اخوه. بلاش القسوة دي، ولا انت عايزاهم يموتوا بعض؟ طب غوري غوري وسيبيني في حالي. حاضر انا همشي، بس ما تنسيش اللي قلتلك عليه، تحنني قلبه على اخوه، وانا حابه ارجعلك تاني. فوتك بعافيه يا دان.
دنيتك يا